مرحبا بكم أصدقائي. اليوم إن شاء الله نحاول أن نديرو جو مون فالو باج 25. إذا في إتنسال فيزيك شيمي غنحاولو أننا نديرو خلاصة ديال هداك الشيء اللي قريتو كامل. إذا سويفينو سيل فو بلاي. إذا جو مون فالو كيسيونير 1 جو فيريفيي مي كونيسونس. إذا أنا غنمتحن هادشي اللي تعلمت في لي كور في شابيتر نيميرو 2. إذا في لا ماتيير الشابيتر ديال لا ماتيير غادي نمتحن راسي. إذا هنا énoncé A, B, C 1. Un glace. إذا un glace, est-ce que un glace a une formule propre ou bien prend la forme de récipient qui le contient ou bien elle est toujours cubique. إذا حنا شنو كنقولو؟ la glace c'est un solide. إذا كياخد لا فورم عنده واحد لا فورم بروبر. اذا لا كلاص واش عنده لا فورم معينه اولا كياخد الشكل ديال الريسبسيون ديال الاناء اللي كيحملو اولا كيكون ديما. اذا قلنا عليه انه عنده واحد اون فورم. اذا لا بون ريبونس سي ا. اذا سي ا هي لا بون ريبونس. دونك هادي سي لا بون ريبونس. تري بيان. إذا نمشيو لو دوزيام. لا سيرفاس ليبر دان ليكيد او روبو اي. إذا عندنا لا سيرفاس ليكيد ديال الماء او مومون دو روبو كيعطينا واحد الحاجة كتسمى لا سيرفاس ليكيد. هاد لا سيرفاس ليبر لا سيرفاس ليبر هي كتكون هي اون كونتاكت الير. يعني في حالة ديال الروبو كتكون plat et horizontal او لا plat et vertical ولا بلان plat او oblique. اذا كيفاش كتكون هي؟ اذا لا سيرفاس ليبر معروف على هذا الليكيد اوروبو الي توجور بلات كتكون بلا و اوريزونتال. ميم واخا كنعوجو الكاس سواء ادروات اغوش ولا كنديرو لي انكليني ريسبسيون توجور il reste plat. Donc la bonne réponse c'est A. Et on va en tourner. La bonne réponse c'est A. Bravo. On va passer à la troisième question. La vapeur d'eau. إذا شنو هو لا فابور دو؟ هو بخار الماء. إذا بخار الماء a une forme propre. واش عنده واحد الشكل معين؟ نو. n'a pas de forme. ما عندوش شكل. وي حنا ما كنعرفوش بان طالع ما عندوش شكل. et aussi n'a pas de volume. إذا ما عنده لا شكل وما عندوش الفوليوم. ما عندوش واحد الحجم معين. عنده الحجم يمكننا نعبروه ما يمكنناش نعبروه. إذا ما عندوش شكل ما يمكنناش نميزوه. إذا هو n'a pas de forme propre ou n'a pas de volume propre. Dans deux questions, deux réponses B et C sont justes. Donc on tourne la réponse B, puis la réponse C. Ce sont deux réponses. إذا عندنا جوج ديال الأجوبة. إذا لو فابور قلنا ما عندوش شكل وما عندوش حجم. مزيان. إذا نمشيو لديرنيير كيسيون اللي هي كومون كوم توت لي غاز لير اي. إذا بالنسبة لجميع الغازات مثل كل الغازات. إذا الهواء ما الهواء شنو معروف عليه؟ إذا حنا كنعرفوا بأن لير مالو اكسبانسيبل ولا كومبريهونسيبل أولا كومبريسيبل. إذا حنا قرينا دو مصطلحات. إذا عندنا لير سي ان غاز مالو اكسبانسيبل يعني قابل للتمدد. كومبريسيبل يعني قابل للضغط. إذا هادو دو ريبونس اللي هما صحيح. إذا expansible, le gaz il est toujours expansible et combustible. Très bien. Donc on va voir la deuxième questionnaire. Deuxième questionnaire, je vérifie mon savoir à faire. إذا أنا قريت لو كور ديالي قريت الدرس ديالي مزيان. دابا غادي نشوف واش انا فهمت لو كور مزيان او لا. اذا بور شاك لين دو طابلو انديكي لي كونتوني كونفونابل. اذا عندنا هاد الطابلوات. اذا خاصنا انديكي وياش يعني نحددوا شكون هو الشكل اللي صح. اذا الكونتوني اللي صحيح هو اللي غادي نحدوه. اذا انطلاقا من لا كيسيون ديالنا cinquièmement le schéma correct représentant la surface libre de l'eau
او repos اي. اذا حنا علاش كنسولو هنا؟ اذا كنسولو على الشيما، على لا شيما ديالاش ديال لا سيرفاس ليبر فين او مومون دو روبو. اذا في حاله لو روبو فاش كتكون هي في حاله مستقره، كيفاش كتكون لا سيرفاس ليبر؟ دونك لا ريبونس واش ا. اذا لا سيرفاس ليبر هنا اوبليك، لا سيرفاس اوسي في بي اوبليك، مي في سي عندنا لا سيرفاس مالها هادو بلا اوبليك، بلا اوبليك هادي بلا اوريزونتال. اذا لا سيرفاس ليبر il est toujours de l'eau ou bien de liquide au repos il est toujours مالها سي، يعني بلات اي فيرتيكال، دائما كتكون افقيه ياش بلا يعني مسطحه وافقيه. اذا هذا لا بون ريبونس ديالنا. Voilà. Et نمشيو لا كيسيون سويفونت. إذا quand est la position de piston à partir de la situation initiale ci-dessus qui permet de montrer d'un gaz est expansible. إذا انطلاقا ما هي الحالة هذا الحقنة أو السرنج انطلاقا من الحالة هذه هي الحالة الأولى ديالو. إذا هنايا كان عندي الغاز، إذا عندي غاز كي بيرمي دو مونتري دان غاز اي اكسبون. شنو اللي غيبين ليا بان الغاز قابل للتوسع؟ اذا الحاله واش الحاله ا يبين ليا بانه قابل للتوسع، واش الحاله بي اللي كتبين ليا بان ان غاز اكسبونسيبل، اولا الحاله سي اللي كتبين ليا بان ان غاز اكسبونسيبل. اذا شنو هو اكسبونسيبل؟ خاصني نفهمها. اكسبونسيبل هو قابل لاش للتوسع، يعني الا لقى شي مكان كيزيد يتوسع. هنا اش كنلاحظ؟ عندي واحد الاندكس مغطي ليا على الحفره اللي غادي يخرج منها الغاز. دونك عندي هنا الغاز ماشي اكسبونسيبل، اذا عندي هنا كومبريسيبل. اذا هنا مضغوط، عندي مضغوط. حتى هنا عندي ان الغاز مالو مضغوط، اذا بقى الغاز دائما محصور. بحال فاش كيكون عندنا لي غاز محصور كنقولوا بانه لي غاز كومبريسيبل، كومبريسيون يعني محصور. هنا كنلاحظ بان ما عنديش لا بوس، دونك منين ضغطنا على السيرانغ او البيستون الغاز مالو انتشر، يعني توسع، يعني ما بقاش بلاصتو. دونك لا بون ريبونس سي هي اللي كتبين ليا بان الغاز مالو اكسبونسيف. تري بيان. دونك غنديرو اون تور على لا سي. اذا كنتمنى انكم فهمتوا مزيان لو كور ديالنا اليوم. حنا شرحنا لكم. اذا ما تنساوش ان شاء الله تنضموا للقناه، تبركوا على زر ابوني وديروا لايك وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. ومرحبا بكم في سكويلا طب قناه الشعب.